يا حبيبي، إني أحقر من أن أرفع إليك أكفي فأدعوك فتستجيب لكثرة ذنوبي وقلة حسناتي، لكنك أنت الذي علمتنا الدعاء، وأنت الذي وعدتنا بالإجابة، أنت الذي قلت وقولك الحق ادعوني أستجب لكم. وعزتك وجلالك لن أبرح مقامي حتى تريني آية رضاك، لأنه ليس لي رب سواك فأدعو، ولا إله غيرك فأرجو. إلهي، إن تلعثم لساني في الدعاء إليك فأطلقه عند الوقوف بين يديك، عندما نقف حفايا عرايا لا يظلنا إلا ظلك، ولا يسترنا إلا جميل عفوك وفضلك، يوم تنادي وتقول أنا الملك أين ملوك الأرض، أنا الجبار أين جبابرة الأرض.